بسم الله الرحمن الرحيم، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا عمل المالكي وأتباع المالكي وأزلام إيران. هذا العدو الفارسي هاي نتائجه. وأني بس أريد أقول كلام واحد، هذا كله إحنا فدوة للعراق وفدوة للناس اللي واقفة ضد المالكي وضد أتباع المالكي. وأخاطب سنة المالكي العملاء الخونة، هاي نتائج العملية السياسية الفاشلة مالتكم يا خونة يا دجالين يا عملاء. هاي البيوت الناس بنتها بدمها. هذا البيت بيت ولد اختي، هذا بيت اخويا، وهذاك بيتي. هذا ولد اختي بنوه طابوقه طابوقه. اقسم لكم بالله بنوه من السلف، يسوون سلف ويشتغلون بالعماله وبنوه في سبيل يقعدون يستجنون بيه. والبارحه فضل الله، فضل الله احنا ان شاء الله على حق. والدليل هذا، هذه معجزه، لانه من تحت الانقاض طلعناهم، بس واحد منهم مكسورة رجله، والباقي فضل الله طلعوا سلامات، جرح ما بيهم. اسمع اسمع، خل اقول لك زين، انت يا المالكي يا العفن، انت ومن معك ما تقدر للفلوجه ولا لاهل الفلوجه. والعراق يبقى عراق الرجال، عراق المجاهدين، وعراق الصابرين. انت تطلع انت وزمرتك وهاي الخونة اللي وياك، سنة المالكي، سنة مالتك، سليم الجبوري واسامة النجيفي اللي باعوا دينهم بدنانير. احنا ما نبيع ديننا، نبقى على دين الحق، دين محمد، دين الحق اللي وصى به النبي صلى الله عليه وسلم. طز بالمال، طز بالفلوس، طز بالبيوت، اهم شيء كرامتنا، واهم شيء نبقى مرفوعين الراس، والا نجي وندوس على راسك. جايينك اذا مو اليوم باكر بسواعد الابطال النشامه اللي رفعوا روسنا وخلونا نخلص من قذارتك ومن طائفيتك ومن عفنك، لانه انت رجل طائفي، رجل مريض، وهذا عمل المرضى. انت مجنون، انت يومك قرب ونهايتك قربت، انت نهايتك بايران. والله لا نسحلك باذن الله تعالى، باذن الله تعالى نسحلك، وعلى اسوار بغداد المجاهدين الابطال، ولا ننثني نهائيا ولا ننكسر. هذا المال فدوى للابطال الواقفين يحمونا منك وعزونا وخلوا عندنا كرامة. هدرت كرامتنا 11 سنة. سنة العراق هم رأس العراق، ويبقون هم رأس العراق، شئت أم أبيت، رغما على أنفك وأنف أسيادك، أسيادك الفرس المجوس. هذا ما أقول، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.